السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لا الفيديو ديالي تلقاكم باحوال جيده ان شاء الله يا ربي. كما تشوفوا معايا قبيله وريتكم الطريق، ما عرفتوا راسكم فين غاديين. اليوم قررنا اليوم نديرو شي خريجه تكون عائليه، نبدلوا فيها الجو ونوريكم واحد البلاصه كاينه في قنيطره زوينه. ما عرفتش واش كتعرفوها ولا لا. محميه سيدي بوغابه قريبه للمهديه. دزنا جبنا في يدنا الغدا، داكشي اللي خاصنا الماء. جينا نبدلو شويه الجو، دائما كنبقاو في الدار جالسين. المهم غادي نشارك معكم الغدا ديالنا اللي جبنا دجاجه، داكشي ديالنا غنبورطي الرز لاصوص وميمه بصحه والراحه. ياك الصحه بنيت. ما خرجتيش شحفتينا. حكيم بالصحه والراحه. الله يعطيك الصحه. ما تيدسترش هذا خونا. لحقاش الماكله محطوطه. سلام البنات. المهم من بعد ما تغدينا وسالينا جمعنا ديك الروينه، راجلي مشى يدي دوك الماعن تاع من الطوموبيل. حيدنا هنايا داكشي اللي درنا، حاشاكم الزبل وداكشي جمعناه في ميكا وقادين هادشي. اليوم غادي نوريكم واحد البلاصه زوينه في قنيطره قريبه للبحر، فيها هكا الطيور، فيها محميه، فيها جميع الطيور كاينين هنايا، زوين غادي يعجبكم. المهم غادي تهضر معكم الوالده ديالي، نعرفكم عليها. يلا لاله مريم شي كلمه. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين كي دايرين مع الصحه؟ اش تعاودوا؟ الله يخلي لكم والديكم ويخلي لكم العزيز عليكم، وتهلاو في سكينه، راه مازال باقا عاد باديه، وقفوا معاها عاونوها، الله يخليكم ويخلي لكم العزيز عليكم. المهم البنات اي حاجه درتها انتم معايا. من بعد ما غادي نطلع الفوق، انا غادي نقلب لكم الكاميرا تشوفوا. من بعد ما غادي نطلع الفوق وداكشي غادي نصور لكم كي داير داكشي. راه هي البنات في قلت لكم الفوق في الادغال. ولكن تمشي تما وريهم باش نطلع نوريهم الطبيعه هنا زوينه. الله على جوجنا شحال زوين. زوين هنايا الدنيا. ماما هاك بلاتي كاملين ولا بوحدك؟ لا كاملين ولا بوحدك زعما واش كاملين غادي نطلعوا لواحد البلاصه نشوفوا الا لقينا فيها ما يتشاف تما كاينات شي طيور. ما بانوا لي طيور هنايا. خفت. يلا بنات من بعد نتلاقاو.
تخافوش. الدنيا هنا زوينه. اجيبي كسكروط وجيبي الغدا واجي. ودابا البنات جينا للبحر. الله على منظر شحال زوين. قلب لكم الكاميرا تشوفوا هاكين الجو زوين ياك. اليوم الجو زوين البنات عاد ديال الخروج. ما تنشوف والو مع الساعه اليوم الحد الجو زوين عاد ديال الخروج ديال الكسكروط. تجيبي فيك الكسكروط تجيبي وليداتك. ما كاينش البرد بزاف. يلا زيدوا معايا. البنات هذا هو نهاري كما تشوفوا معايا كيف ما دوزته. ما خبيت عليكم حتى شي حاجه، اي حاجه شاركتها معكم. ما عرفتش واش نزيد نكمل لكم من ورا هاد لا فيديو او لا. المهم تغدينا ضربنا دويره في اللاك. استغفر الله. ضربنا دويره في اللاك. دابا جينا المهديه ضربنا فيها حتى هي دويره صافي وغادي نمشيو للدار. نديو في يدنا شي حاجه الكسكروط ونديرو كسكروط ونمشي نراجع شويه لحقاش غدا عندي امتحان. ديو معايا الله يسهل عليكم. المهم نتمنى لا فيديو ديالي تكون عجباتكم وتهلاو ليا في راسكم حتى الفيديو ان شاء الله مقبل. يلا البنات كنموت عليكم. سلامه.